بس لازم الغواصة أعرف منها مش صغيرة طويلة. يابا ايه ما فيش ولا سمكة عندي. بس ايش ولا سمكة ايش اصور؟ سمكة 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 خليني اصور عندكم ما فيش عندي شيء. لا كله ما هو اللي عندي. هناك يحيى هناك. عادي اصور. دي اسماك الدنيا يا جماعه. السمك الاحمر ده سمك الدهب، سمك الشوكولاته. بص ابيض بص اسود. This is a golden fish. It's a chocolate fish, black and white, half and half.
دي شعبة المخ يا جماعة اللي مكتوب عليها الله. الشعبة الصفراء المدورة دي فيها حتة فاضية في النص، كلمة الله فوق. طلع السمك الأحمر ده. طلع بيوت السمك بحطوا فيهم البيض تبعهم زي بيوت السمك. طلع السمك الكبير. شوف الجريحة. الأصفر لكم السمك الأزرق ده سمك أزرق. عددها That's why. That's why you have them swimming around fields. أفضل أنواع السمك. تدري شوي دقيقة واحدة هيبت ده السمك. ده سمك السيف يا جماعة، مسمار البحر، سمك طويل ده سمك السيف. اي هذا سمك السيف هذا هسه سمك السيف. وهذا بيت السمك هسه. ده سمك الفراشة يا جماعة، أصفر في السوق، كل اتنين بيعيشوا. الفراشة، سمعت الزلمة سمك الفراشة لون أبيض وأسود، هذا سمك الفراشة. هاي بيوت السمك يرجعوا على بيوتهم السمك. هسه السمك يرجع السمك على بيوتهم. ان
كيف يعني تاكل منها. شايف هذا على الأرض؟ هذا أكل السمك. في ناس بتغدوا عليه. في سمك بيتغدى عليه يعني. سمك النيمو اللي تحت ده يا جماعه ابيض في اورنج. أيوة بيوت السمك. بس لما يفتح البيض السمك الصغير باكل على الطحالب. الطحالب ده أيوة على الشاشة موجود على الأرض مثل هاي السمكة شايفينها. وين في سمكة عندكم بتاكل الطحالب؟ مثل ديك شايفينها. هاي هاديك طلع منيح. رح تلاقوا سمكة قاعدة تتغدى. شايفين سمكتين كبار. الطحالب جنبك على يسار. ده الطحالب. هذا الطحالب تغدى عليه السمك. هيهم رايحين ياكلوه. يابا وسع شوي بدور شوف كيف بتغدى عليه. يابا ما هو من عندك يابا نفس الشباك. راح أكبر لكم الموضوع أكثر. هدول قاعدين يتنفسوا جوا البحر. هذا الأكسجين. هدول قاعدين على الأرض عادي. إيه إيش كاتب قلب حبه إيش؟ إيش يابا؟ أمان. طلعوا إيش كاتب؟ كاتب راسم قلب حب وراسم أمل. طب كيف ده خلصت أنا؟ صاحب بس. صورت الموضوع دي.